زين بس قل الو، قل الو، ابدعت ابوك. ابدعت ابوك. يا معود. تفهم. فلت. صعد. جامد. هاي شكله صاير. يا مع لك ما وافني يقول لي خرب. تعال احكي لك. مو دعت ابوك احكي. طلع من كذا، طلع رجع. يا معود لا ايزو. ها حبيبي قول. شلونك حبيبي؟ شلونك حبيبي؟ الحمد لله. ليش تحكي علي؟ شو مسوي لك انا؟ والله صوتك يعني خشن. اي صوتي خشن، غير شو اسوي انا رجال مضمد يعني، بالعكس انا ملائكة الرحمة. الله. شايف من اصعدك على السديه واضربك الابره؟ ايدي خفيفة ولا اخليك تحس بيها. شو تقول لاين؟ لا والله يا اخي، مو لاين مو لاين، ايزو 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 ايزو. وين ايزو؟ حسين ايش تسوي؟ خرب بالانفور.